السلام عليكم أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا كلكم بأفضل حال يا رب. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد من قناة بيت المكسرات العثماني. اليوم راح نصور لكم المكان اللي أنا بشتغل فيه، راح أصور لكم شو منبيع، شو في موجود بالمحل ومنطقة المحل. طبعا أصدقائي هو المحل ببورصة التركية داخل السوق المسقوف، هو اللي بيقولوا له ال Kapalı Çarşı. المحل موجود تقريبا من 10 سنين، وأنا من 8 سنين بشتغل بالمكان هذا. المحل ببيع المكسرات، اللوز والفستق والجوز، وكمان في عنا الحلقوم، وفي عنا المجففات مثل التين والمشمش وأنواع الكاكاو والشوكولاتات. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. طبعا أصدقائي هذا المشمش التركي، وفي عنا هون هاي بسموها الخلطة العثمانية، راح أحكي لكم بالفيديو الجاي إن شاء الله عن طريقة خلطة وكيف وشو مكوناتها. وهون التمر الفلسطيني الرطب، وفي عنا هون التين ورا، وفي أشياء كتيرة إن شاء الله راح أعملكم عليها كلها فيديوهات، وتتابعونا إن شاء الله بالفيديوهات الجاية. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسونا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس مشان يوصلكم الفيديوهات الجديدة. وطبعا القناة راح تكون مركزة أكتر على طرق التحميص، طرق تحميص الحب، دوار الشمس، الفول السوداني، الكاجو، اللوز. إن شاء الله راح نجي مع فيديوهات كلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Life is a winding road, no telling where it goes.